من آفات اللسان النميمة. لن يدخل الجنة مشاء بنميمة. أولئك الذين يحرشون المسلمين ويغيرون صدورهم، ينقلون القالة بينهم، شرار عباد الله، المفرقون بين الأحبة، الباغون للبراء العيب. لقد كادت دابة النبي صلى الله عليه وسلم أن توقعه لما سمعت صوت عذاب مقبور. تعرفون بما كان يعذب؟ بالنميمة. من آفات اللسان الغيبة والإفك والبهتان، كلها من الآثام التي عدت في الكبائر وذكرها الله في القرآن. يا عباد الله، إن دماءنا وأموالنا وأعراضنا علينا حرام. إن الدرهم من الربا يأكله الرجل، الدرهم الواحد من الربا يأكله الرجل أعظم عند الله من 36 زنية. وإن أعظم الربا استطالة العبد في أعراض المسلمين. إن الربا 70 حوبا، إن الربا 70 حوبا أيسرها كنكاح العبد أمه، أعظمها استطالة الرجل في عرض جاره وأخيه.